ما في غير انا وسعد، طلع. مين شاف خلقه طلع. هاي بتنزل هنيك. ليك هذيك وين نزلت؟ قبلها. شورين 1/9/2012، قصف عنيف على قرية معر شورين. ليك الدخنة اللي عم تطلع من جنب حازم هون حولها. شوف هذيك كيف. في كان عم يجي رصاص لهون ينعمل في العيون. طلع بيجي رصاص لهون. الله يا الله يا الله، راحت الدبابة يعلم الله. يا الله. ايه احكي احكي قصف قصف احكي. يا الله. شبابنا وين؟ السيارة. ماشي. شو القذيفة اللي نزلت؟ ليك داش. لا لسه ما نزلت، كله هنيك، كله على الحاجز. يا الله. سؤال على القبضة، ايش عم يصير؟ ما حدا جاوب؟